دقيقة، حط يديكم. ها. حط يديكم. انا ما اقدر اوعدك. حط يديكم. اللي يزبن ايش يسوي له؟ اللي يزبن حقه. لا حقه. لا. ما هو على كيفك. لا. جاي من بعيد احنا نزبن. حقه. سامو. اللي يزبن حقه. ممكن الرجال شاف لي حاجة ما تعجبه. هذا يقرا علينا. هذا يقرا علينا. لا، مشعوذ انت. الله يقرا. هذا وسخ للمخ. من شكله. وش؟ ممكن تشوف حاجة شفتها اول، شفتها، لمحتها. الحمد لله انا ما شفت شيء، بس يتوتر زيادة. يوه. والله متوسط يو إنه يو. الله انت يستر. حرام يا رجيل، وجهك معرق واحمر. شوف دانش، ابن حلال، ابن حلال. داني معرق. ابن شمس، ابن النور هذا. شوف دانه. ابن الشمس هذا ما انت عليه. شوف يدينه، يدينه تنطق. في تعليق في شيء. ها. شوف بعلك ويا حباني. الخطة كالتالي: الاول برطم، الثاني زياد، الثالث سلطان، الرابع انا. انا داخل على الرادم عليكم. وحش يا أبو. طيب دقيقة. وحش. انا داخل على الرادم. داخل، تكفى عزوز، عزوز تكفى عزوز، اسمع عزوز، تكفى عزوز. انا ما الاول أنا برطم. برطم. طيب بروح قريب. ما لا والله ما يطالع، ما يطالع، بروح. لا لا لا، ما تروح، ممنوع. ابا عجوز بروح. ممنوع. لا. قسم. عزوز ممنوع. بعد ما تلمس. لا تكفى، لا الحين ضروري. ممنوع. والله ضروري. اليوم. لا لا، مو هذا، مو هذا، مو هذا، لا. ممنوع. لا لا، انا بنجيب طيب. موضوع ذمه وضمير، لا حد يولي. اسمع عزوز، لا. نقرب الكاميرا شوي. طيب احنا بنشوفه. انا قاعد اضبط الكاميرات. لا ما تشوف. لا بنشوفه. لا ما تشوف. تشوفني وانا هنا؟ لا ما تشوف. إيه. خلي كل واحد يروح بس لحاله. احنا ما نشوف وش اللي في الصندوق، نشوفك انت يا خوينا. لا ما بشوف، ما بك تشوف. لا تشوفني هنا، تشوف من شوف الكاميرا. شوف هنا. شوفك ايه، شوفك. الحين البث هذا ينتقل عند برطم. ينتقل. وراك خايف. من؟ وين؟ من؟ انا ايه. ماني برايح يا ديك. جبان. هذا احنا حاطينك اول واحد. ها. انت التصوير. طيب ما بعلمكم ذكرني السالفة، إلا ما يدري ايش المتابعين. السالفة. دقيقة بس يا عيال. قولوا لا اله الا الله. السالفة كالاتي: كل واحد له دور وبيطلعون للصندوق، حلو؟ اللي يجي عنده الدور الباقيين ينتظرون يشوفون، ممكن يشوف ممكن ما يشوف، حلو؟ انا ايه. ايوه. يعني نجيب الاسد. وش السد ايه؟ يا الربع ترى والله صدق ترى ما فيها مدح هذا. قايل لك انا خلى اللي ينحاش. عليك صح؟ ايه ايه برطم، okay. الحرام انه فيني يغيرون، قسما بالله انهم يغير حاجة بيعطوا صندوق شيء. يوم در الرجال. ها؟ والله يوم قبل انت عارف يغيرون. انا قايل لك. اوه في صوت برطم. لا ما مش هاي. في صوت، في صوت. لا لا، ما لا طالع. في صوت، في صوت. دورك. تقول ورع يصيح. ورع وش يخوفك ورع؟ طيب. لا بس الصوت زومبي بيجيب لك زومبي. يا اخوي نفس صوت الورع. لا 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 لا، هذا حيوان اذكر انه يسكن في تدري وش هو؟ ضبع. شنو؟ الضبع اللي في الجعير. جعير. عرفت اللي ما يلتفت. التام من كل شيء طرا همك الا كلمة لا. يا قل. توك تعرف، توك تعرف المعلومات. قايل لك انا وخلي اللي يخاف ينحاش، تقول لا الحين رح. يلا رح رح. لا دقيقة اروح انا اجي. لا خليها. الله يلعن ساعد مريض. يا احمد يا زق. انتبه. اوه وش هو؟ خليك معنا، خليك معنا والله. حتى لو تبعد عن الجوال تراك طالع طالع، يعني خليك منتبه. قبل الناس يطلبونها. يا راسي راسه. تسدد. يا راسي راسه. انا حراكم تذبحون. انا اليوم بموت ضحك مو بخوف. علي الحرام يا ريتي. اسمعوني يا عيال، اسمعوا. الحاجة الثانية، ما لا جيت بالصندوق ما تشوف الصندوق وش فيه. كيف؟ عينك على الكاميرا وياك تدخلت ما تدري. طيب عاد الحين انا اللي بفهم، لا دخلت يدي زي كذا. برطم. يلا جاي. كفو يا برطم، يلا يا برطم، يلا يا برطم، ايوه يلا يا برطم، يلا. هذه صوره هي. انا في بيشخص بيطيح علاماتك يا الحين. هلا يا هلا يا هلا يا هلا. طلعونا هنا. إيه. نشوف احنا. إيه. بس ما تهرجون يا عيال، ما تعلمون. لا ما نقول. ابدا يا عيال، انتبهوا. ايش فيه؟ ما في شيء، انقرص الولد يا رجال وقال. انا كيف اقرب فيه هو هنا. شيء كبير ولا صغير؟ هو هو شيء كبير ولا صغير؟ هو شيء كبير ولا صغير؟ لا كويس. ارفع وجهه مو واضح. وجه برطم مو واضح. وجه برطم مو واضح. ارفع الكاميرا شوي. هذا هو، هذا هو، ايوه بعد. هذا هو. الحين هو شيء كبير ولا صغير؟ شيء كبير ولا صغير؟ صوت ما فيه. يعني ما بين وبين. يعني بس حط يدي. ما بين، انت سم بالله وحط يدك. بسم الله، حط يدي. حط يدك. حط يدك يا ولد. قوي قلبك. لا بدون يد. تكفون، هذا يكون شيء. مو واضح. لا دقيقة، لا اسمع عزوز. ها عزوز انت. okay خلاص روح. لا ما أنا والله ما عينت، والله ما نظرت. بسم الله يا ولد، في نفس حار والله، الظاهر في نفس حار. ها يا ريت. ها راح بسرعة. بعد زود. لا توك. إيه. ايوه. باقي شوي، ينزل بعد شوي. بس روح. انا ويش؟ انا ويش؟ بس شيء طرطر في يدي. هذا وش؟ شيء وشو؟ كمل يلا، باقي لك. يقول شيء وش؟ تحرك من محله. والله ما عينت والله. يا ولد في نسهم. ها اروح بعد. هناك. تعال دخلي. كذا ولا عندي تكذيب. رجع. والله ما عندي. ارجع. عرفته. رجع حاش. حاش. وش هو؟ الله يلعن امك. يطلع هو يطلع. لا. شوف هنا. علم لا يجي. برطم. تعال. انا دارك. دورك. وش طلع؟ دورك. يا الربع. ها. روح. ها طلع. لا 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 لا. شوف. لا شوف ايه حي. تعال. لا لا ما في. لا اله الا الله. لا لا صديق. ما تقرص صح. شوف. لا يقرص والله، يقرص على انسان كذا. ما يقرص صح. ما يقرص. يسوي كذا. انسان. هذا في سم صح مدير؟ في سم هذا. ايه. خلاص صديق. شوف انا خلاص. شوف ودي برا. صديق شيل. خلاص صديق. خلاص مدير تعال. شخصية أربعة. وين القسم؟ صحيح يا رجال، هذا هامة، هذا ما يعرف يمزح ولا يعرف. اللي يقهر هذا ليش يضحك هذا؟ هذا هو الوصف. هذا ليش هو اللي بيطقطق عليه. طيب الحين فاز هو ولا ما فاز؟ جبت انت وش هو؟ ما ادري، إيه، انا ما ادري والله. ما جابها صح. هلا والله جابها. جابها. إيه. عن شكل كل طباق لك رجع ترى. لا ورب لا ما لا مرتين. قسما بالله العلي العظيم اني ما صرت وش الصندوق. لا لك رجعه. لا والله هيك رجعه. كيف رجع ليه؟ والله هيك رجعه. ليه رجع؟ تعال خلينا نشوف وش يصير. تعال اقرب. يا اعوذ بالله. قرب. يا الربع تكفون بالله، ابي تصوير المقاطع كاملة، قص صور ضبطوها لك. تعرفون يعني. بالله كيف؟ زياد قم. كيف؟ دقيقة. بالعربي رعب، قسما بالله رعب. دخلت يدي يا حظك خلص. يا ولد هوا حار. مرة ثانية يوم لمست جلد وقشرت جلدي حار. انا في المقاطع في الجوال. انا شفت مقاطع اتعدى ما ادري شوف مدني. يا ولد هوا. خلاص اطلع دور. الحين دور من يا عيال؟ دور زياد. كفو. خلاص. دقيقة عيب. دقيقة. يا عيال دور من؟ زياد. زياد يجيك. من الحين يا عيال؟ زياد. انا عشان نختار. زياد. انت؟ ايه. زياد. ولا قصرت ببلاش. زياد هذا اللي بيحطوا لك الحين هذا. قم يا ولد قم. دقيقة. لا باقي ما ندى. ما ندى لا. ايه هذا ما ندى. زياد جسمك كله يصب. اوه يا رجل. انا ما احمد المس المس هنا. المس. ما لك شيء والله، ما قسما بيت الله ملومك. تضحك انت بس. اجلس. ما رايح ايش فيك؟ ابو زيد هو. هذا ترى ينحاش. عارف انه راعي الحشات والله. دقيقة الدريش ترى بسكر طلعت منك سكرت الدريش. ايه هذا راعي الحشات اعرفه. زياد اعرفه يا ابو. خليك رجال وجلس يا ولد. يحط رجل. ايه. طيب عطني. بلا خايف صدق. ها يمين بالله. قسم بالله ما درت عنه. والله ما درت والله ما درت عنه. انا بنشوف الحين. والله ما درت عنه. نبي نشوف الحين. عطاس يا ولد. ايه كفو انا بنشوف الحين. تكفى اوصيك يا عبد العزيز. اعطيها ممكن تفوت شيء. اعطيها عيالك. شرباتك راحت. عاد اعطني درهم واعطيني. لا والله. هات. عبد المجيد لا يبقى. عبد المجيد لا تدق. تعال يا زياد. اوه يا زياد. امسك هذه، حط هذه عندك احمد. ابن عمي. حط هذه عندك وعطني هذا. هذا. عندك هذا. ليه؟ هذا ما ضعيف. والله. والله يا جماعة الخير قسم بالله ان عظامه ما تشيله. شفت جسمه كامل قاعد يصب. زياد أمانة. يدينه كم. هاي دماغ. وين اشوف يا استاذ بكر؟ صاد عندك. عندك انا ما اشوف من من وين اجي؟ خلينا تعال. بالله خليني اشوف لا، تعال. ولا افتح الجوال ذا. ورا. هنا. ايه ها كذا تمام؟ تمام. يلا يا اللي ما همك شيء يا ربي. يلا ورنا. خلاص. واضح ترى. زي قاعد. ايوه. ما يعرفه. ما يعرفه هذا حق ضبان هذا. سلحفاة. اخر محاولة لك. هذا حق جرابيه. امسكها زين امسكها زين. يعني مسوي قادح. امسكها وطلعها. مسوي عيني طلع. انت تقول مثلا طلعها. ايه خلص. جواب الحين عندك جواب؟ اخر جواب. داب. داب. ما جربت. هذا ترى شلون؟ شو اسمه؟ ها؟ اجي من قدام؟ لا هذا قصر شو رافع عليه. لا دخلت اقرص انت صح. شوي من عشان اسمه زياد. لا زيادة لان يقولون في صدق. ها داب هي ولا لا؟ طلع. هذا شو اسمه؟ ورا. لا يا رجال. اخو زايد. تسوي نفسك انك والله انت روح. مزبوط. والله انت روح. والله انت قم روح. قم قم قم، والله دور، والله تمشي على بعدين دورنا. تعال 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 بالله في ذمتك انك تسوي اسمه خط. اصبر ما تقدر. والله انا احسب اني ترى حي. خالد. احسب داب داب، احسب داب. خالد. اللي اوله دور. والله غيور، اللي اوله دور. عنده واحد تروع قلب، شايف انا اقسم بالله انا ذكرته. والله ذكرته انا كان عنده واحد ترى عقل. يا حبيبي ليتهم حاطين عليك. سلطان رح. يلا سلطان يجيكم. ترى اللي دور سلطان. الصلاة كلمة. زياد راح عني زياد. ايش؟ راح عني. ولد عمك. قم قم ولد عمي، ما انا مع البيض ما في ولد عمي. ولد قم عمك. قم قم بخلص لا، لا، هذا مو اصبر، اجلس هني بالزاوية لين ينادون. انا اخر واحد. إيه. راح سلطان دور. لا لا. ها؟ بعدين مسوي انا مسكت فمي ولا وش؟ من؟ انا مسكت فمي ولا وش؟ ايه وحش، روح مرة ثانية، روح مرة ثانية. انت يا رجل ترى ما والله يدري يا ربع، والله العظيم انه ما يدري. من الرجال- الخوف قاعد يسوي نفسه ما عليه. الرجال مغمى عليه رايح. والله انه مغمى عليه هناك. زياد. والله ما اروح، والله ما اروح. زياد ولد عمك زياد. يا رجال ما اعرف ولد عمي، بل ما ادري، ما اعرف ولد عمي ولا اخو ولا أي شيء. والله ولد عمي ذا قاعد شوف كيف صدم الشيره. اعوذ بالله. تراك تحلم شوي بالليل. تحلم بيش؟ إيه. لا ان شاء الله انا بقرب. بتعلم بها. انا اشرب حمضيات اخذ لي طار ماشي. ايه يا ابو توك الطاقة تجيك شوي. الدور عليك يا حبيبي. لا يا شباب ما في سلطان قم، ماني بقايم. لا قم يا سلطان، ايش اللي ما فيه؟ يلا يا ولد، يلا يا سلطان. يلا يا يجيكم. اسالوه كيف الصوت. الصوت زين. يقولون انهى البرنامج خلاص، قالوا كاتبين. شوف البرنامج كاتبين هنا. على خير. عليك الدور صح؟ ايه ايه شربي. كاتبين، شوف اقرا. ها يلا ها قفل البرنامج خلاص. ما نلعب فيه. كاتبين خلاص. تقرا احمد. وش هو؟ كاتبين خلاص. يلا يا سلطان قم قم قم، يلا قم قم. شوف ايش قاعد تصفر وياك؟ انت والله انك على حد زياد يدينك تنطف بعد. ايه ايه توتر. اخ التوتر. عليه الحرام اللي يجيكم مجاني. ولد تبى صدق، والله ما ادري كيف رحت، ما ادري كيف جيت، معلوم. والله ما ادري. ها يلا سلطان, سلطان. يجيكم. ها؟ قم يلا سلطان راح. راح. يلا يلا يا سلطان، يلا يا سلطان. يلا يا سلطان. قم يا ولد راح يلا. يقدر يمشي. بعلمك الخطة. فهمت؟ ايه وش ولد عمي. ولد عمك، ولد إيه، عمك. ولد عمي. وش تبي ولد عمي؟ علمني وش النظام. ولد عمي ولد عمي وش ابوي؟ راح يلا يا ولد. راح راح. ايه قول. ايوه وحش والله وحش. طالع على ولد عمك. ايه ما يحتاج. خاسي. القم. يلا عجل. راح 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 يا يا الوقت. ها راح. والله ما نعلمك راح. لا تعلمون عيال، لا تعلمون. يو طلع. يو يا سلطان. سلطان سلطان غمض عيونك. يو ها تكفى. طيب انت علمني. هذا شيء توقيع. طيب وش هو؟ من طيب وش من الزواحف. ما اقدر اقول لك، بس انا ابيك تكون حريص. كيف حريص؟ خليك حريص. انت اللي تكون حريص، انا اللي بنقرص. انت بنقرص. إيه، بس انا بناظر. كذا بنقرص. صدق والله تكلم. طيب العيال قبل شوي ما حرصتهم لان احنا واثقين في الشيء اللي هناك. سلطان لا تعطيه موهبة مسوي مدلع. سلطان وجهك مو واضح. صحيح والله تكلمت. طيب قل له يا يلا. عيال ها؟ لا تلمحون له شيء. طيب قل له يلا. لا ما احنا مقايلين. هذا وش يعني زي الانترتيكر كذا. طيب وش هو؟ لا تعاين، ها عاين فيني. ما اقدر. لا عاين فيني لين تدخل يدك. سلطان ما تناظر. ما اقدر يا ولد. ناظر فيني دخل يدك. بعدين لو دخلت يدك خلاص. يا ولد قل له ناظر فيك. اذا اقدر انسحب. اذا يدك دخلت علشان هذا ما ينبغى. اذا يدك دخلت عائق. لا ناظر فيه. لا ما ناظر فيه. لا ناظر فيه. سلطان. ها ناظر فيني. ما ايدي كيف ولا اناظر فيك، يمكن ادخل يدي هنا. طيب لا ما عليك، اول ما تدخل يدك انا بقول لك عادي ترى، بس نظرك اول شيء عليك. بس مثل ما قلت لك يا سلطان، ها هذا التحذير بس قدام قبل شيء يمشي عشان بس يوم انام حريص. حريص كيف؟ عطني كيف حريص؟ يعني انت بتناظر في عيوني بتشوف لما انا اقول لك خلاص تكفى تكفى تكفى. يلا يا سلطان تكفى عجل يا ولد، ما اقدر احمد، ما اقدر احمد، ما اقدر. خلاص يا ولد لا تسولف. يلا يا سلطان ما عليك يا رجال، يجيك. صعبة. اهم شيء لا تروح بعيد، يعني دخل يدك اول شيء. يعني يمكن فاتح فمه. بعلمك، انا بعلمك ما عليك، احنا برضو نحافظ على سلامتك بس مو بواجد. دخل يدك يا ابن الحلال، ابوك دعماك. يا رجل احمد، ها بنسحب. لا يا سلطان. سلطان احنا متعاهدين ولا اخوك يخلص علينا. تكفى يا ولد. ها يا ولد اخلص. لا خله. ما اقدر. انت لا توتر، لان بالفريق تحاول. بدا. لا يوم انك حركت قبل شوي هذا. راح بمسك انا راح. طيب علمني ان فمه هناك. ها وين فمه؟ فمه وين؟ طيب يمي. ما بعندي. لا يمي. قل والله. والله فمه يمي. قل يعني ما بيمي. اي انت رح بس. راح نزل يدك بعد، نزل يدك يا رجل. شوي يا سلطان. نزل يدك ما عليك. ها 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 اقصى حد. بعد فيه كهرب. نحن ولا فيه كهرب. فيه كهرب يا ولد. من يمين ويسار ما عزوز عزوز تكفى عزوز. انا بحرص شوي. ها بس تخيل. نزل يدك ما عليك. زود زود زود. يدك قصيرة على حد توصل هنا. ها خلاص ما عاد اقدر. قصير. راح يا ابن الحلال راح. خالد الله راح. وين وش ذا الصندوق اللي ما له قاع؟ ما فيه. يدي راحت يدي والله. ما عاد ورا ما عاد ورا ما عاد ورا ما عاد ورا ما عاد ورا. اخر حد اخر حد. لا راح اخر حد. تكفى عزوز. يا ولد عزوز يا اخوي وش ذا؟ مو هذا ما هو مثل صندوق العيال. مثل صندوق العيال. ها؟ وجه ركز على وجهه، ركز على وجهه. يا عزوز راح يا سلطان طولت. احمد احمد. ايوه روح بعد بعد بعد. هناك شوي يا بالنص. شوي يا شوي. والله ما لا اقدر. تناظر لا تناظر. لا تمسك يدي وش ذا خلاص. غطى عيون ترى بيسكر عيني. لا خلاص خلاص خلاص. حنا عتيبة. راح. مش ما وصل، ما في شيء. فاضي فاضي. لفيت حوله. لا تلمس بسرعة. تدري. اسمع لا تلمس بسرعة. ها لا تلمس بسرعة شوي. تفحص شوي شوي بهدوء ويرجع يدك. لا تضحك. طيب عزوز انت توترني انت بالعربي. وخروه وخروه. يا سلطان. احمد احمد وش يسوي احمد؟ سلطان والله الناس انا وش اسوي طيب؟ وش يسوي الناس؟ انا بعد سلطان كمل كمل. خلاص الموت واحد. اي يا سلطان روح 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 والله حاجة عادية. بالنص بالنص. لا لا يسار كذا كذا كذا. حاجة عادية ترى كذا. ايوه. لا لا تحاول. ها ما في شيء ما في شيء. والله ما في شيء والله في شيء والله. راح يا سلطان روح. ايوه. احمد لا توترني لا توتر. تعال كفيك خير تعال. لا لا خلاص. فيك خير تعال. لا لا احمد لا لا احمد. ايوه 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 والله شوي. لا لا ابو استغفر الله. انت وراك كذا وش خلاص. نقز عليه صح؟ ها وشو يلا. سلحفاة صدق والله. وش يلا دورك احمد. وش يلا دورك. ها ما والله ما دريت انا. وش خلاص انا انتهيت. لا ها. والله حقك، والله حقك. اللي محاولة ثانية. قاعد يناظر. لك محاولة ثانية مرة واحدة تدخل يدك. بس انا اذا طلعت يدك خلاص. يعني الحين مع يلا. الحين العيال اخذوا نقاط. اخذ واحد بس. من اللي اخذ نقطة؟ برطم. زياد ما اخذ نقطة؟ والله لا اخذ نقطة انا. شكلك شوف. والله ما شفته، اقسم بالله ما شفته، بس انه قاسي قاسي، هو قاسي. وش هو؟ اذا طلعت يدك ترى انت. يا عزوز. اذا طلعت يدك انت. قاسي هو صح؟ لمح لي. طيب انا لمح لي وش يعني؟ لمح لي. ما لمح. خلاص. ما لمحت العيال. انا بخشيش، بعطيك بخشيش. يا سلطان. بخششك. يلا يلا، ترى الناس يقولون بسرعة بسرعة. اللي بعده يلا. ما قدرت. وش؟ خلاص. ايه. طلعت يدك. ايه وش؟ اشوف. قل والله. ها؟ ياو، هذا وش؟ هذا وش؟ هذا وش؟ كيف خشم الله يلعن. هذا وش؟ اذا انك سبقت وجهه. هذا وش طيب؟ ضفدع. اذا انك ضفدع قاسي كذا. اذا انك سبقته. ها؟ اذا انك سبقته. انا جبتها، قلت سلحفاة. لا لا ما جبتها. هذا ضفدع خواله سلاحف. يلا يلا. خلاص؟ هناك هناك ما جبت شيء. ما جبت ولا نقطة. يلا يلا يلا. قم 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 قم، هذا عليك. راقد راقد. قم. لو شيلك والله لو شيلك. قم. جاز حق احمد. ما غششتني. اجيبها. ما غش تصايح علي، ما تقدر تقول سلطان ترى ضفدع خواله سلاحف. قم. ضفدع له ظهر. ضفدع. اقسم بالله اني ما اتوقع. طبع عليك سلطان صح؟ ما طمر يا رجل. ما طبع. لمست انا بس ودي اشوف. المس خفيف. يلا قم قم. راقد. رجعان. اشيلك قم قم يا قلبي اشيلك. قم قم. انا خلي جهزوه جهزوه. تكفى يا عزوز، تكفى لا اوصيك. الحين احمد. قم قم قم، خلني اخذ طاقة. يلا. قم. يجي لا يجيكم ولا؟ يا عيال قولوا لا لا. حق. انا وعزوز والجمهور متفقين اني انا ما قبله يعني. ما اطلع. ها. لأنه والله تطلع. حبيبي والله تطلع. لو خلي العامل يجيب اللي اوله، يجيب اللي هنا الحيوانات. كلنا نحطها هنا داخل. لا احنا كل ابوهم يقولون لا لا تطلع. لا تطلع. لا يقولون كذاب كذاب. وين جوالك؟ جوالك وين؟ اللي اوله. ما ادري وين. معي جوالي هذا. شوف شوف حط. شوف كل ابوهم كلهم يقولون تطلع. الا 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 قم قم. احمد تكفى لا تطلع، نخاف عليك. والله تخاف. اقسم بالله احمد، حتى لو انهم حاطين لك خنبس، اقسم بالله اني يذمك والله العظيم يا ولد. اذن خرطي، احنا طلعنا خرطي. خرطي بقوة يا ولد، مالك حيله يا ولد. دخلت في كرتون تحس حرارة هنا حرارة هنا، تحس شيء يقمز عليك. اكيد. صندوق حطيت دخل يدي ما اخر حد. هذه وصلت ما فيه. يلا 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 يا احمد، يلا يا احمد، يلا يا احمد. ها؟ ما انسحب. لا لا تخشش زياد. لا زياد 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 زياد. لا لا النظام ده. يلا قم. انا يقول قم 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 ولا ترى نشيل. والله ما اروح. قم قم قم. والله ما اروح. قم قم قم. يلا يا احمد، يلا يا احمد. يا ويلك ويلك يا احمد. شنب. تعال تعال، حط هذا مع بعض. حط هذا حطه كذا. ايه. يا ابن عمي. ما في ابن عمي من يوم صايح عليك. راح خل ابن عمي. ابن عمي توك تعرف هالحميه وابن عمي. ذبحتنا حرام القلب. يقول ها وش العلم؟ اسكت انت. وش ايه ايه خلاص. ويلاه عز الله. لا لا ما له داعي ما له داعي. تقعد عمي خلك. ولا ضفدع اصيح عليه. ضفدع ضفدع. ولا يمكن ولد. ضفدع توتر. ما علمني. ضفدع قل ضفدع. راح اخلص اخلص يا احمد. اخلص اخلص. وكلني على مسرى. ايش تخش فيه؟ احمد ال password حق السناب اهم شيء عشان نذكرك بالخير وندعي لك. نزل ادعية، نزل ادعية، نزل ادعية. مسافرين. نعم على حسابك في ذمتك. تكفى والله العظيم هذا. خلي يسارك الله يا تحتاجها. اكل تبن، اكل تبن. الحجر وتروه. عزوز الحين ندخل يدي. احنا نجريه كذا ترى، خلوه بدون صوت، خليه يتوقف. لا. بس عاد لازم. ايش قاسم؟ هذا الشيء. يا يا ويلك أخوي، لا. اي والله. في ذمتك. اشوني غير برجع اغير. لا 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 لا. غير. انا ايش دراني؟ انا ايش دراني؟ تحتك عزوز. لا يا ولد زاحبط الاعدام هامة يا ولد. ورب الكعبة انك تضحك عليهم يا ترى صدق انا يوم قربت ما ادري احس في شيء. يوه. النظام الظاهر لازم انا احييه. هذا احس ان فيه ترى انا اقسم احس ان فيه والله ما عينت. انا والله يا شيخ ما يدري شنو. والحين صرت ما ابغاك تسوي زي سلطان تضرب كذا بسرعة. سم. قلبي يوه. خلك انت. والله العظيم اني ما لا ادري. تعلمه. يا رجال والله ملوك سامحوني. سامحنا سامح. لا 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 ما بتاع السيارة وين يا احمد؟ يلا يا ولد. شويش. سمي عليه سلامات. يلا يا ولد. يلا احمد، يعني انا بعطيك تنبيه. يدي تطلع بسرعة. ايه خلك. يمين يسار يمين يسار. ها يمين يسار. شوف وجهه شوف وجهه. دقيقة يدي تطلع على طول. خمه نحسب انك قوي. وش الكائن كبير؟ يا انت شوف هذا اللي عندك شوف. الكائن كبير شوي شوي. ما في يا ولد دقيقة وش اللي تبدله؟ صدق ما في. احمد عاد انت الجوكر في اللعبة. انت تقول لازم قرفص. يلا يا احمد. ايش اللي يلا يا احمد؟ انا مسألة الحين هو اروح بعيد. وين توك يا ابن الحلال ما وصلت؟ روح بعد. انا بعلمك. والله يضحك عليك اول ضحك. وين؟ يضحك عليك. عزوز ورب الكعبة اني اتكلم من جد ما عاد معي قلب تكفى قسم بالله. انا توترت. اسمع. وش اللي توترت؟ عزوز في مشكلة. لا ما لا لازم اقول لا. تبي نقول لك ايه صعبة بعد. يوه. روح شوي شوي. روح يا ابن عمي. قلت يا من. تشجع يا عمي ها شفت. ايه بانت النوايا الخسيسه. ها بعدي. لا نزل اصابع كذا عادي فهمت؟ دقيقة قربت صدق. لمس شيء تقول. يلا يلا يا عيال نفسه تكفون. نفسه. يا عيال تكفون يا عيال. هذا اللي ابو ايش قلت؟ هذا اللي يروع. هذا وترني ذبحني. يقول يلا تعالوا ناظر يبتسم. ايه يبتسم. يعطيك الابتسامة ذيك اللي. ايش رايك عزوز؟ عزوز عزوز وش رايك؟ خلي واحد من العيال يجي. يدخل يده الحين. نفس الحركة. يدخل يده وتوريه. تخيل تخيل. ها؟ شوف عينه. عزوز فيك انتم بالكلام. ها؟ تضحك ليه؟ والله قلبي ما يطاوعني. في ذمتك. إيه جاهزة. لا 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 لا. روح. ايش انت اسمك تقول وقف خلاص. يا سلام عليك يعني. يا ولد دقيقة يا ولد. يا رجل اسكت روح. يا عزوز انت علامك. روح وراك. انت كنت رايح بطريق غلط. خلك. دخلتك مرة ثانية. خليك مرة ثانية. بس راح كذا. كذا يسار شوي. اروح كذا. لا راح يمك انت قبل شوي رحت في جهة ثانية. فمه. لا راح يمك ما. لا ما عليك ما عليك. هي زي اللي عندك ولا اكبر؟ لا هذيك غير. الحين انا اروح. هذيك وراها غير هذيك لانها يقولون يقولون شو اسمه؟ سيده كذا كذا. وش الفرق الداب عن يفرق في وحده ياخذ في وحده يا ولد. يا سلام عمرك شفت داب تنقل تمشي كذا تمشي كذا. ام قرون. هذيك في افلام والله مطمع والله. يا عبد الله ماني لا يا حبيبي. لا ما في شيء. لا تناظر لا تناظر. انا بمسك لك البوكس بس. هنا هنا كذا تنقل بس انا تمشي عادي كذا حبي عادي ليه عرجاهي كذا تنقل تمشي كذا. في وحده تمشي ما تنقل، في الثانية. يا هذا الشيء لمس شيء ولا ما لمست شيء. يعطيك تكفى يا عزوز، والله خلاص قسم بالله خلاص. لمست شيء عزوز؟ والله لمست يا ابن الحلال قسم بالله. يا خمه. يا اخي لمست شيء يا اخي فيه. يلا يخلص. اقطع واخص يا عزوز، لمست شيء يا اخي، تحس انه اخلص يا تحس في شعر، في شعر. تدري اني انا عز. ايه في شعر، هو تدري اني لازم شعر. اي اوكي. مو لا. طيب هو لازم تدخل. طب انا لمست والله شيء في شعر. والله ما ضحك. والله شيء في شعر. لا والله ما بحلو. قسم بالله. لا تعيدها. يوه لا اله الا الله، الى متى وانا بتاكد؟ الى متى؟ ترى يمسك معك. انت تلمس فوق، رح شوف رح كذا. يلا يا احمد، المتابعين يقولون ايش فيه؟ ايش فيه؟ انا رجلي. اوه دقيقة، وين وصلت؟ آه! يا عبد لا تطق الطاولة، لا تطق الطاولة، الله يرحم والدينك، لا تطق الطاولة. عبد العزيز لا تطق الطاولة يا ولد، ايش فيه شيء؟ انا متوتر يا اخي. توتر ليت خلاص يا ابن الحلال. خلاص ذبحني ذا. يلا يا احمد. يلا يلا. اقطع واخص. اقسم بالله ما ادري وش فيه وما ادري ايش وضعك، انت خايف؟ انا يوم جيت اول حطيت يدي كيف؟ كذا. كذا؟ شوف كذا. على طول. ما ليه؟ عندي كذا؟ قصيرة. ايش فيكم انتم؟ انت شايف كذا على طول. كذا؟ يقولون طلعت انت الخواف. افا يا احمد. شفت الكلام. لا على الله. ها عزوز. وين رقد؟ عزوز لا تطق طاولة، رقد شوف. لا تطق الطاولة. رقد. ها ايوه. ها مد اصابعك. انتبه انتبه. قسم بالله خلاص عزوز، خلاص والله خلاص، والله خلاص، والله ما ادري وش هو، والله ما ادري وش هو. لا تكفى، انا اكبر خواف، انا الخمه، خواف. انا الخمه، خليك زيي. انا الخمه يا ولد، قمت اصد ماء، خليك زيي على قمت طول. اصد ماء قسم بالله. ادخل على طول، خليك وحش. ما عليك منهم، اظلم على قلبي. الرخامة هذه. اسس تكفى. ايش الرخامة؟ تكفون تكفون ارجوكم قول خلاص. والله انه مشكلة. والله اني قاعد اصد ماء، والله والله والله. رخمة. عطني حمريات. يا ابوي تعزيز قديم، بس علي الحرام ما تراجع عشانهم، بس عشانهم هم. ها ايه اسمع، مد يدك اذا قلت لك بطل. كفو. ترى انت تستطيع. اسمع، قسم بالله عشانكم، ترى قسم بالله انا عشانكم، ها عشانهم اللي بال comment هنا بلبه، علي الحرام انا عشانكم. ما يدخل. دقيقة انت تشجع. ايه يا ولد دخل لو يدك. تشوف يوم يضحك عليك اول. خلاص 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 تكفون خلاص. لو تشوف كذا يضحك عليك. يقلع اموت، ضحك ضحك. يقلع ابوه صدق. اعطيني اول واحد، ما ادري وش السالفة، انا ما ادري. هي اللي قبل شوي. دورك دورك يا برطم. لا مش دوري يا اخوي، خلاص عزوز. خلاص. وش يا احمد؟ يزرعني يا ولد، والله ما دوري وش حط لي شيء ما ادري شنو. فشلتنا يا احمد، فشلتنا يا عيال والله العظيم قسم بالله اني قاعد اصب ماء والله. فشلتنا. طيب من اللي ما جاوب منهم؟ اللي ما جاوب انت ما جاوبت. انا جاوب. برطم ما جاوب. اللي ما جاوب. اللي ما جاوب طلع فيه مرة ثانية. اي برطم. ها تعال. انا مجاوب. لا لا تعال. ما جاوب. والله مجاوب. والله هل تجي؟ وش جاوبت انت؟ قلت لا. لا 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 هو صح. ما جاوب. جاوب. اسم لا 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 برطم لا. والله قايل انا داب. لا لا ما لا هو داب، حيه حيه في فرق في الداب. لا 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 نفسي يا عزوز عزوز. ما جاوب والله ما جاوب. اولا هو يقول لي اولا تعال احمد احمد تعال. عزوز والله هل تجي؟ تعال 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 عزوز، اولا يقول في فرق بين الداب والحيه صح ولا لا؟ طيب انا قلت خلاص احمد تعال تعال دقيقة. تعال تعال. النقاش عند الكاميرا. تعال تعال احمد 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 احمد. اقسم يا دقيقة اقسم بالله يا رجل والله اني قاعد اصد معه رجل يقول تسبح تسبح. هذا ما جاوب صح. ما جاوبت. ترى ما جاوبت يا عزوز. والله جاوبت. والله ما جاوبت. اول يقول قسم بالله ما لا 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 ما في سيليكون. والله انت تعال بعيد بعيد، ارجع شوي ارجع شوي. إيه. يقول في فرق بين الداب والحيه. اسحب اسحب ولا تعال ما يجي هناك. اللي قبل شوي حيه. زين. انت قلت داب ويا حيه. طيب هو مو بكائن يزحف في الارض. لا لا او لا يطمر يطمر يطمر. يطمر هذاك الأزرق. يا عزوز ما في احد، اقرب عشان يشوف وجهك. ما في احد جاوب. سم. ايوه. تعال برطم. لا لا عرفت. برطم برطم برطم. جاوب. دقيقة دقيقة. برطم يقول في فرق بين الداب والحيه. برطم وزياد اللي بعده. اي برطم وزياد. طيب وش دخلني انا؟ انت ما جاوبت. ما جاوبت انت. وانت ما جاوبت. انا مجاوب عندك الرجال. كاين داب. ولا كيف؟ ما تشوفني ادخل يدي كذا. قايل داب بس. هي حيه. زياد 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 ويش؟ زياد انت ما جاوبت. ما جاوبت. ما جاوبت. من الراعي. دوري. اي بس اصبر دقيقة بس خلاص. نجهز. يلا. والله يقولون باقي حيوان ما جابوه. داق يوصي. يا قولوا لي الله اقسم بمنح القسم اني ما الومكم يا رجال. خلك تصيح علي. اسالك بالله اول ما دخلت تقول شو الاحساس اللي حسيت؟ يا ولد جافي حسك. اي هلا ابوي. لا شد بلبل الحين. ما في. جديد والله يا رب. جديد في الليل سلامات. اقعد ولا اقسم بالله اني منكحني منكح من العمر. ما عاد ما منكحك منكح من العمر. اتخيل يدي ترجع كذا ما في يد. اول. اوكي يا ولد في رهبة قوية، في رهبة قوية. يا اخي بس انا والله ما علي منها. حتى انا يا والله اخي خلت يدي كذا. علي الحرام يا عيال. اسف. قال فك الحيوان. اسمع وين زياد يا رجل شفت ايش سويت يا ولد عمي؟ إيه، شوف اول ما قلت كذا يا رجل تراها بسيطة هي، بس اللهم انت خير كذا تطلع وتضرب. والله والله كانك وادي ضيعت. زياد لا تشوف. دخلت. تعال. ايه. ها؟ امسك. قال يا ولد تكفى فك الحيوان المفترس ذبحته. يا ولد. يقول كذا. ايه. ما شاء الله عليك. قلت يلا رح. يا اخي يلا روح. والله انك كذوب. اشوف في كاميرات. انا الظاهر مقروص. عن والله الظاهر فكنا علينا هنا دقيقة. انا بعرف الصوت اللي اوله طلع وش. باقي بيحطونه. لا ما يحطون، هم اللي ما جاوب يحط. صح احمد؟ انت ما جاوبت. انا اجاوب. انت قايل حيه داب. وش كذا؟ انت قايل داب. انا؟ إيه. اي طيب قلت داب. هي حيه. نفس لا اول تقول طيب، واحدة صل على تسحب النبي. واحدة صلى تطلع. على النبي. الداب اخت الحية. لا ولا كلامك غير. واحدة تزحف واحدة تطمر. طيب ليه؟ يقول في حيه تطمر كذا داب. يا اخي تمشي بس لا شافت البريسه. يا حبيبي انت قلت نوعين. يا حبيبي انت بني ما انا عليك. ها؟ ما انا مجاوب. تطلع. انا مجاوب. دورك. احمد انا مجاوب يا ولد. دورك. هذا وش. والله دورك. انت زياد بعد. زياد بعدك. بس الحين دورك. لا زياد الاول. زياد الاول. لا الحين دورك. لا هو قال زياد الاول قاله. هذا بيعطيه مو انبار. عزوز قاله. عزوز قاله قال زياد الاول. حبيبي انت تطلع. طيب عزوز قاله. تقدر تطلع. ها عزوز. زياد قال زياد والله ما اروح. زياد قم يا زياد. خلاص اروح انا ما لي دخل. يلا زياد. عاش زياد يا ويلك لا تشجعون لا تشجعون لا تشجعون لا تشجعون. خلي هذا عندك، خلينا نشوف. هذا ما اشوفه زين. اقرب طيب ولا احنا بنشوف. رجع اعطوني بقى. عن المعان عن المعان. بالعصير. حمضيات طاقة. كودي. ما في اللي ما جاوب. انت تستعيد ثاني مرة. من؟ ما انت من هو؟ انت ما تعيد صح؟ انا إيه؟ لا انا ما بعاد. والله العظيم يا ناس قسم بالله قلبي ما هم معي يا ناس، انتم تضحكون والله العظيم، واللي يقول يا ولد عادي والله العظيم شيء عادي، كلام سهل. هذا مصيبة ما تدري. طلعت الخمه، انا اكبر الخمه. اي والله ملوك. فشلت انا. ما ادري ايش العصير اللي جايبينه عندي هنا، خلنا ناكل. والله ما ادري. فشلت انا. عصيرات. طيب هذا ما طلع زياد، ترى ما طلع. من هو؟ هذا وش؟ ما طلع عندي هنا ليش؟ هذا وش؟ هذا وش؟ ها؟ صوتك انت؟ والله. ها؟ اي والله. دقيقة. يلا يا زياد. يلا. عينك فيني. راح وراه. كيف راح وراه؟ من داخلين. من اول مفاجأة. ما ادري دخل يده على طول يعني شكلي. كيف كذا؟ يلا. ها؟ لا تعلم. إيه، دخل يده على طول يعني شكلي. وجهه هذا انا وش هو؟ قوي الخمر. كذا. لا عشان يصير قوي كذا. والله اعرفها والله. شوي شوي. خمر كيف كذا دخل يا ولد ارحم لي والدينك. ايه الحين طلعت. شوي شوي. وين؟ شو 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 يو متأخر هذا ترى متأخر. اللي عندك ايه راح يا زياد راح. وهذا تعبان. يا احمد. انتبه يا رخمة خل خل يا عيال خلونا. فشلتنا يا زياد هو الوحيد اللي ما لا لا بدون أحمد. كذا حاول. خلوه يا عيال، لا حد يتدخل لي. يلا. ولا يدخل يده. راسه وين؟ راسه جاي. ها؟ من ورا. إيه. لا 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 راسه جاي راح يدخل ورا. هنا. ايوه. راح. راح راح. ها. راح يا زياد. طلع. يا ولد. مفترس. لا راح. لا يسار شوي. ها. يسار شوي. حديده. لا. لا راح كذا كذا. لا تشوف. لا تشوف. ما اشوف والله. يا ولد وترتني. اترك الجوال. يا ذي. لا زياد. لا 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 كذا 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 كذا. كذا يدي. إيه، راح. يا ولد حد عند راسه. لا لا راسه جاي يا زياد، ايش فيك أنت؟ ما عليك. وابن ابوي. راسه جاي. باقي هذه اخر محاولة. يا ولد انا ما لمست عشان ادري هو وش هو. ما في وراك بالليل. بشد بابوي بلبل. يوم انك ما لمست. ها. ايوه. ايوه. راح. راح. ترى قربت. وابن ابوي. مسك الجيل. زياد شوي شوي. اعطاها نقطتين. راح كذا راح ورا. إيه. خلاص. راح كذا زياد. يا ولد انت بتوهقني. لا والله والله اني انصح. لا لا دعوة يا زياد. والله زياد زياد. انت بتوهق اصلا خلاص. اي انزل انزل. اي تفتح يدك. كيف افتحها؟ كذا. ايوه كذا. يوترك وتر. هو وش هو؟ ابن ابوي. جاك شيء؟ جاك شيء؟ شنو دم؟ ها؟ هو وش هو طيب؟ صف دم؟ ايه دم يا ابن حلال. إيه. كذاب. دقيقة دقيقة. يا ابن محاول. والله كذاب. يا ابن تعويض فلوس. اعرفها. ايه ارجع. يا ابن تعويض. اسمع يبغى ترجع يبغى ترجع. لا خلاص خلاص. على كيف وترني هذا ترى. فلوس. خلاص تعال شوفها تعال شوفها. لا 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 دقيقة خل تحاول. اخر محاولة. آخر محاولة. وراسه وين؟ راسه جاي. لا الحين. ايوه. انزل تحت. كذا صح؟ انزل تحت. يا ولد انتبه ترى قرصني قبل شوي. اي والله نتفني. اهم شيء لا يطلع. دقيقة امانة. هل والله هو نقرني الله يا يقول لي كذاب. لمس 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 لمس. يا ولد قطع ايدين. طب خلاص تعال شوف تعال. ها ايش رايك؟ يقول لي دغني. انا ابو نظامكم انا داري حديده مدري وش هو. يا نصاب. كذاب. يا كذوب. تبى فلوس يا شحات. خلاص عرفناك على حقيقتك. فلوس. عرفناك على حقيقتك. يقول لي دغني. يا كذاب. باقي برضه. لا لا. شو هذا المجاوب؟ ما جاوبت، قال الحي داب هو الحية. عند الكام. عطنا الحيوانات المفترسة اللي قبل شوي. عطوناها بالله. وش هي؟ لا الحيوانات المفترسة. لا بكون. عطناها بالله. مدير سمعت ايش يقول؟ لا جيب اي هذا حيوان. حيوان انت تقول قدامي. ايه قرصني يا يقول لي دغري، انت بتقول جيب حيوان يجيب لك زيادة الحين شايله. والله يا عزوز تبى صدق عاد عزوز، انا كنت بطلع الحين الصندوق، بس دامكم على ما قلتوا خلاص. لان والله انا صراحة الامان ما عاد علي منه. اخذ لي ساعة. جيب حيوان واحد. لا ما في جيب حيوان واحد، ما في جيب. عطنا داب. لا عزوز. واحد هذا صغير ما في قبل. هذا صغير. ابى اشوف اللي قبل شوي معي. ايش فيك انت ما معك قلب؟ ايش يقول؟ يقول لي دغني، ترى يبي يطلب منكم تعويض فلوس عنها. انتبه ترى راعي فلوس وراعي شكاوي يعلمكم. والله ما عندي مشكلة. في بث مصور كل شيء. يفرض الظهر. دقيقة جايبين، دقيقة يا حبي، جايبين يعني حيوان له صوت قبل شوي، وش هو؟ قطو. الصوت اللي قطو قبل شوي وينه طيب؟ وانكم حاطينه. والله ايش؟ الصوت هذا حاطينه البداية. طيب عليك. نكمل بث على الحلقة ذي ولا؟ تعال عزوز. كلمة توجهها للجمهور. والله اقول للجمهور الله يسلمكم والله يطول اعماركم. حياك الله. I love. وشو؟ وصلت. I love you، كيف I love you؟ I love you. شيء. بصاك. عمو بصاك شفاف. شفاف. عطي هذا. لا صديق لا عزوز بالله والله العظيم ما ادري. بصاقه من يا ولد هذا خبري يقول محرش على النبي. طيب ترى بسويها. لا صديق. خلاص ودي هنا تعال. هنا عزوز والله شفاف هذا. ايه ها كيف؟ بصاق. بصاق يا ولد. لا بخر شوي برا. لف كذا، لف يد. انت سلطان مش كنت احمد حق وين بتروحون؟ وين رايح؟ عشان سامعين. وين بصاق شفاف. عزوز ادخل كذا. ادخل سيده. يجيك انا بس ابغى اشوف خلاص. يجيك استئناف. هذا وين نجيبه؟ احمد كلمة توجهها للجمهور. دقيقة بدخل من الجوال. ليه؟ ما تبي الكاميرا؟ بالعكس الكاميرا يا اخي تحس انه في مسلسل. دقيقة بس. بنمثل انا وياك بنمثل. ليش تبوق الشركة؟ ايش معك فيها؟ وش الشركة؟ تعال. السلام عليكم. شلونكم طيبين؟ نعم انا القادح اللي قبل شوي، انا القادح بذاته يعني. والله يا جماعة الخير صراحة للأمانة أشياء بسيطة وما تخوف. نعم أشياء بسيطة وما تخوف، صدقوني ما تخوف. في ذمتكم طلعت الخمر. اي والله خلوها بيننا دقيقة. ابيكم كاتب الدروك. ابيكم كلمة راس. امانة طلعت الخمر يا الربع لا تلوموني والله العظيم اني ما داني. طيب دقيقة بس، قولوا لا اله الا الله. شكر للشيوخ اثنين هذول اللي تعبوا. الله يبيض وجهكم يا عيال، الله يبيض وجهكم. وش الفقرة الممتعة هذه؟ وش الشغل؟ اهم شيء انبسطتوا. بالقسم بالله انا انبسطنا يا اهم عيال. شيء انبسطتوا. شكرا. نبيك بعد. شكرا. وش اللي؟ نبيك. عندنا اشغال. تدخل في وجهي. ها عزيز. لا تقلب لا تقلب. اسمع ابيك. وشو؟ شوي. يمين بعلمك. يمين. قل يلا. يمين. دقيقة دقيقة دقيقة. زياد زياد. ارحب. امسك الجوال دقيقة. دقيقة طيب. امسك الجوال سريع. ها. دقيقة خلي معك. وش وين رايح؟ دقيقة كلمة راس. يلا يلا. الله ينكبك. ارحبوا يا متابعين احمد. ينكبه. كلمة راس. ترى هذا اللي انقرص. ايه قرصة هذا اللي قوية. طلع منه دم. يا ولد توتر هذا، الصندوق هذا توتر اقسم بالله. صب الدم. ها؟ إيه. انا ما اعرف هذا. قرصك المشط. ايه ايه برطم بيمسكون المشط علي. بيمسكون المشط علي. بس ايه بيسمونك ابو مشط. يلا لا تسوي شيء. عطني الله يلعن الشيء. تبغى شيء يا عيال؟ يلا يا خلهم عيال. استانسوا معي يسولفون علي. استانسوا عليك. انت حد يستانس عليك. قال لك ايش؟ مقروص اجل من مشط. متابعينك صوروه. صورتوا يا جماعة الخير صح ولا لا؟ يرسلون التصوير ها؟ ضبطونا شغل على كلام وارسلوه لنا. الله يبيض وجهكم ها. ناقصكم شيء من الامور يا عيال؟ يقدرون الله يستر لكن عليك. ما منكسور. لكن لنا انا على خشمي على خشمي. والله طار باذن الله. ما توعدني. يحتاج. انا بيني وبينك ما يحتاج. خليهم يقلعون ذولي. القمر مع القمر. القمر مع القمر. بنركب مواترنا ونتفاهم على اللي صار. تعال. لبيه. يا خلاص عزوز امانه تقول اي حق عزوز. عزوز اللي فاز برطم. هاي العزوز انا اللي فايز. خلاص انت خلاص راحب. الحمد لله. اتواصل معك عشان يا ولد هذا شيء عشان الراعي. والله العظيم انهم تعاون. لا والله. والله انه في غش. قسما بالله ما تعرف. حاطين لي حيوان منقرض له 100 سنة، اول مرة اشوف ضفدع اللي قرون. يعني طبيعي ما يمجاوب. صح ولا لا؟ ها؟ صح احمد؟ ايه والله معك حق. والله. وانا انا بعد. انت حتى احمد داب لاف على بعضه. كيف يعرفه؟ والله انت خطاب عندك يا احمد. ها؟ ايه انتفخ بغى يطور على شنو تشوف الداب؟ سلمني روعني. وانا حاط لي ضفدع منين جايب؟ قالوا راس الداب وين؟ راس الداب. تعرف اللي يلتوي بها جن؟ يعني هو الحين يوم انه كان بيهجم علي. كان ملتوي وراسه كان داسه بيطير. جايب طمر. طيب هو والله انتبه. يمكن ما ظهر في الكاميرا بس من جد. وانتفخ راح هذا كبره بغى سمعت ايش يقول؟ يقول بس جاي بالله منين بيهجم جبت الضفدع هذا؟ روعني. جايبين من احد. معها صح؟ ضفدع له قرون. كيف بيجاوب؟ احمد ما شفت البصاك. ايه والله جايبين بصاك. شفته. اعطيته من البصاك. ما حطينا لاحد. ايش من زياد يوم كان صغير. والله العظيم. يا عيال زياد كذي سوى يقول دم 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 دم. نصاب. مبروك يا ابن عمي. الله يبارك فيك يا ابن عمي. مبروك يا ابن عمي. يعني والله ما ذخرت كلمة. اسمع يا ابن عمي. اسمع اسمع يا ابن عمي. وانت ابن عمي ما اقول هذا حق اخوان. اي حق. اللجنة طيبة اللجنة طيبة. طيبة. خلاص. عزوز ما نسمح والله. ما نسمح ولا نرضى. خلاص بنقسمها عليكم الاربعة. لا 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 عزوز. السلطان أمانة. ما سوى شيء. عزوز امانه مرضى. انا كافحت وجاني راعه ويمكن مرة قد الليل والاول وتقسم عليهم ما يصير يا عزوز. صراحة عزوز انت على حق. للامانة اللي فاز من برطم. ما عليك من الدلوخ. ولد عمك. دقيقة. اسكت. ايه تعال اسمع. تعطيني منها ولا؟ تم. ها ايه الله يونسكم بالعافية. يلا وين رايح؟ انت البيت. وش اللي حق البيت؟ البيت قريب وخير قلنا نطالب. وش اللي حق؟ البيت ونكمل سمرة البيت. والله هذه يمديكم هناك. اي والله. وش عندكم من عندكم؟ ما ادري والله من الموجود. شوف الشباب انا ما يدخل. يا عيال. ما عليك منهم انت تشوف. لا عيب. لا زياد البيت البيت البيت. ارحب. على خشمي يا عزوز. باذن الله. ارحب يا برطم. ابشر ابشر. ارحب يا برطم، ارحب. اسمعوا البيت البيت. ارحب يا برطم. ارحب يا حبيبي. هلا حبيبي. والله يا حبيبي. ما في. مبروك الله الفوز. يبارك فيك، الله يبارك فيك. يستاهل يستاهل الفوز. لا وش الهدية طيب؟ شحات شحات. عيب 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 عيب. والله لا اسال. لا عيب عيب. لا جاتني وريت صورتكم. ابدا. ولا فك الا بالبيت. اسمعوني الحين. السمرة في البيت. لا. كم سمرة في البيت؟ انا طالب يا عيال بيت قريب. ما عندكم شيء. احمد اوقف في صفي شوي. ابو رايد. مفتاحنا يا ولد. ضفدع له قرون. والله لو تسوي ما تسوي. ضفدع له قرون احمد، كيف بجاوب؟ خلك من الضفدع، انت متى دخلت يدك بعد 7 ساعات. ضفدع له قرون. خمه. ضفدع مسوي طالع منها. انت الخمه ما دخلت الا بعد 10 ساعات. انت الخمه. انت الخمه. انت الخمه. انت الخمه. انت الخمه. بعد مع احترامي الشديد لك كمدير يعني. وانا احترمك واقدرك ولا كنت انت الخمه. راح بس راح. يا الخمه. قاعد الخمه. مفتاح موترنا. ما هو معي. معك اياه. داخل. مفتاح وين؟ ما اقدر ادخل. انا مالي شغل موتر. لا اعطوه مفتاح يا عيال. والله داخل. اعطوه مفتاح يا رجال. داخل. serious مدير مفتاح سيارة. جوا مفتاح سيارة. شوف هذا غرفة قبل شوي. دخل غرفة بعدين. يلا عزوز بنجيكم يلا. يا مرحبا. يلا. الله يسعدكم يا حبايبي، لا يهينكم، ان شاء الله انكم استمتعتوا، ان شاء الله انكم استانستوا. والله العظيم اني اضحك من قبل تبدا الفقرة واني اموت. وش اللي مجرد؟ زين ضفدع له قرون. خلاص الله يسعدك. ضفدع له قرون. خلاص. ادري انك قايل لا تفوزون سلطان. اوف سلطان ضفته خلاص جاك ضفته. ما انت جاك انت على الاقل جاني داب. خمه ما دخلت داب. عطونا بالله يا عيال. هاك احمد. تعال. يلا زياد مدير. زياد روح over. ها؟ over. اوه ايش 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 عرفناكم وش هو؟ دقيقة خلني اسالكم. شغل مكيف بالله. خلاص شغلته. عرفتونا ايش؟ انه قاعد حين. طلعتوا على حقيقتكم. يا جماعة الخير دقيقة قولوا لا اله الا الله. الحقيقة ما هي بكذا، هذا حيوان ودخل يدك. انت شلون تبوني ادري يعني؟ علموني. بعدين يقول نسبة الإصابة 70%. افصل الموتور. اما فهمتوا يا حباني؟ معكم الشلة القادحة اللي ما في خوف. حنا عتيبة خوا ما في خوف. ليت والله عتيبة سالمة منا الليلة. والله العظيم سام افتضحنا. شوف البوتات انفصل ولا لا؟ تأكد. دقيقة دير انا ابو حركات يوم يرجع يوم حطوا المشط. المشط. ليش انت كذاب؟ سؤال صدق. ليش انت كذاب؟ امانه ليش انت كذاب؟ بقول انا شوف انا حسيت بشوك بس ما هو يقول عن راسه. متى جاء الدم؟ الدم متى جاء؟ ما جاء دم انا بفرقان. اللي دغني. ما جت عيد دقيقة بس. يعني اثرك كنت اكذب. على خفيف كذبة اسلامية. يدغني يبي تعويض. من هو؟ زياد يبي تعويض. يبي فلوس. يا اخي ابى اتوطى بطن اللي حذف حسابي من البلوتوث. قسم بالله يقول قرصني. يقرصني. يقرصني يا الدجاجة. ما انت بمثلي. ايش رايكم نحسن السمع شباب؟ حسن السمع شباب. دقيقة. اكتب الريموت. كبر يا حسين درب. اكتب يا سلطان. جوال بيطفي. والله جوال بيطفي والله. ارفع دريشه. اسمع. لازم نحسن السمع. احمد انت تقول اكتب وش؟ انت بيت عمك ما تدله. يا اخي احنا وين؟ احنا بكبري الفحص يا وين؟ اخوي راسك هذا كبره ما تدل. كبري الفحص وين؟ كبري الفحص وينه؟ كبري بحث. روح يمين. وين؟ كذا. سيده منه. سيده. طيب انا الحين ثلاثة سيده. طيب انت الحين لا سيده سيده. كبري الفحص. انتم تروحون وين؟ كبري الفحص. ليه؟ كيف ليه؟ وش تبون؟ معزومين عند رجال. يا ولد سايق انت عنده ترى شياب. عنده. راح. لا ما راح يا ولد. ايش معك فيها انت؟ شو عنده شياب يا رجال رسميات. حبيبي شنو فيه؟ ايش تبي؟ ايش تبي؟ وش تبي؟ اعوذ بالله من اخلاق الزفت. ايش تبي؟ ايش تبي؟ جاي يدق وجهك. ايش؟ جاي يدق وجهك. بعدت والله عن شاربك تعال. والله لا دق وجهك دق والله. جولة. قل له الله. جولة واحدة. اسمع انت وينك فيه؟ انت على الدايري؟ اي على الدايري. والله لا خليك توقف على جنب تشغل فلشر قبضه فوق السيارة. والله انا بعدت عن شاربك. علي الحرم غصب عن خشمك. الحكم الثاني تحجز على طول ليلة على رحله الساعة 1 الليل تجيني ابها وسخ. الحكم الثالث يا ضعيف تحلق شربك موسى. يا عزوتي يا منصبي فكري وجهدي وتعبي وحقق مطلبي وهذا يحبي حب حبي. ولع يا تكبيس ولع. تكبيس يا الربع تكبيس. يا عمي وانا في تكبيس تريبل يا الربع. يا للقصايد والغناء عشان يميننا وانا القالب البعير انا القالب ربل ربل ربل. سال شكرا يا الربع. الدبل الدبل تربل يا الربع تربل قبل قبل. لا حديد أنا تحت. أنا تحت تربل يا الربع تربل. أيوه أيوه اسمع اسمع. أنا المحل نحفظ المساكن 400 ولا حصان حامي ومحزوب دار حامي ومحزوب. حتى العجب فينا انتساب النار صيد اللي كسب كذا على حسب. حسب يبكيك النسب غلوا عليه عليك أميرة داود الرشا نطش ونفعل ما نشاء القوم لعنا عشاء ارحبوا. النوم خاطب السهم والسلام. هذه بس دقيقة تعال تعال. هذا دي جي مكس شيلة. راسي يوجعني راسي اقسم بالله اني شوشت شجاع يا ولد. يا ولد انت شو اسمك؟ احمد الحي. هذا بحد ذاته اصلا صعاطير. عرق في راسي يا رجال. صعاطير يا ابو رحيم. يبي لها الحين يا الربع شاهي من مسرع. علي الحرام. يبي لها شاهي ولا قهوة؟ تقول من الخبر. ايش علمه؟ جي ويلكم. شاي رجال رجعنا في الرياض. لا باقي ان شاء الله بكره رجعت ان شاء الله في الرياض باذن الله. في شاليهات الربع. في الرياض، وفي شاليهات حقين المزاحميه، مضبطكم. في اعلانات جاية باذن الله الاسبوع الجاي. ابو رحيم اي علق وجهك راح فيها، بس اقول شيء يبي لها الحين. تبي تروق؟ تبي الصداع يروح؟ ايوه. خذ في 60، اسمع، خذ في 60 من مسرى ولا شاهي. يعلق نواف، ايش تقول؟ تبي تروق؟ خذ في 60 من مسرى ولا شاهي. الكافي ذا يا اخي مجنون يا اخي، ابي اعرف راعيها، ابي اعرف راعيها يا اخي، ابي اشاركه يا الربع. صراحة معك حق، تستاهل الامانة والله كفو، بس يقول راعيها الخمه. سمعت، انا سمعت العلم هذا يا نواف، يقولون بس ترى في رجال يعلمون ونذكره، يقول مقطع اربع طاغي ويتوتر قام الرجل. انت ايش زياد ليه؟ يا حرام يا قلوبنا طايره يا نواف، رحنا لا الله عليكم حباني، الله يبيض وجهكم. وارحب ابو فهد. رحنا ل شو اسمه الفعالية، فعالية وادعوذ بالله. ايوه وش صار معك؟ الله يجعلك تملك واحد من الابراج هذه، ملك حلال. ما حد يقول لي خسي، ليه خسي؟ الله انا اقول لك ادعي لك يا اخي. لا لا يقول يقصدني انا يا اخي، ترى ما على الله شيء كايد، بكره تشوفونه ابو رحيم طال عمرك محلات وكوفيهات وكل شيء. احتراف احتراف احتراف. احتراف احتراف. زي ما قال صاحبنا. منكم ولنا رجعه باذن الله. I love you. لن يكون بلد ثراها من نعيم، قدر لكم أن تخلقوا عظماء من بلد عظيم، كونوا لها بكم يكون بلد ثراها من نعيم، قدر لكم أن تخلقون عظماء من بلد عظيم. سعوديون يا فخر العرب، سعوديون تاريخ ونسب، سعوديون. I love you, I love you, I love you, سعوديون I love you. يا حباني انا لنا رد ان شاء الله، خلوكم قريب، انتبهوا لعماركم. أنتم كما الغيث الهتون بالبذل والجود المغيث، خلقا بك تتفردون فضل من الله العظيم. أنتم كما الغيث الهتون بالبذل والجود المغيث، فضل من الله. I love you. يلا مع السلامة.